Salam alaikum, مرحبا بكم في la deuxième partie ديال les épisodes dédiés à la prédiction 2014. في هاد la partie هادي غنشوفوا nos prédictions au niveau hardware, tout ce qui est technologie mobile في l'année 2014. Alors Mehdi, اش كيبان لك في 2014 le domaine de l'hardware يقدر يعطينا؟ كنقول ديجا او نيفو ديال لي كونستركتور ديال لي سمارت فون هاد الميساج يمكن ديما كنعاودو ولكن ولينا كنلاحظوا دابا بانه لي كونستركتور ديال لي سمارت فون وديال لي بيريفيريك موبيل غاديين وكيتجمعوا وكيتقارنوا ولات واحد بحال قلتي واحد لا طوندونس اكطويل اللي هي انه اي شركه كتحاول تكونترولي جميع البروسيس ديال وكاع لي زاسبي ديال لاندستري. عندنا مثلا دابا جوجل بالسيستم ديكسبلوطاسيون ديالها اللي هو اندرويد. ملي شرات موتورولا شرات ليكسبيرتيز ولي بروفي ديال هذا الكونستركتور وعندها جوجل بلاي كتبيع فيه الموسيقى كتبيع فيه لي جو كديفلوبي فيه كتبيع فيه لي كونتوني ملتي ميديا الافلام لي سيري وهذا. نفس الحاجه ابل بداتها من شحال هذه ونفس الحاجه تقدر تولي ديرها مايكروسوفت ملي غادي دير لاكيزيسيون ديال نوكيا. عندهم ديجا لو ستور ديالهم عندهم ديجا لي بروفي ولي ديال نوكيا والاكسبيريونس ديال نوكيا وعندهم في نفس الحاجه عندهم لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالهم اللي هو ويندوز 8. سي فري كو لاكيزيسيون ديال نوكيا باغ مايكروسوفت مازال جديده مازال ما شفنا لي روتومبي ديال ولا كومون اون فادير داك لانفلونس ديال مايكروسوفت على نوكيا 2014 كيقول لك هي فاش غيبان اكزاكتومون واش غيتبدلوا نيفو ديال لاسبي ديال لي سمارت فون واش لو ديزاين غيبقى ريستي لو ميم دونك tout est encore flou mais je pense que 2014 c'est vrai que on va voir الجديد معها la patte de Microsoft في les produits Nokia. Ce qui pose la question, ce qui pose la question sur les constructeurs IMA parallèles, il y a IMA les petits constructeurs. بحال مثلا HTC ولا BlackBerry. HTC خدامين مزيان. BlackBerry واكلين en quelque sorte شويه راسها. هادو اش غيقدروا يديروا واش غيدخلوا مع ان كونغلوميرا كبير هذا سي انكور افوار. وكاين عندك حتى لي غرو كونستركتور ولكن اللي ما عندهمش اون ايماج دو مارك بيان اونكري. غناخذ المثال ديال سوني كيبيعوا لو ديرني سوكسي سي لي زيكسبيريا ديالهم خدامين مزيان وكلشي ولكن اش غيقدروا ريزيستيو سورتو كو يوتيليزيو لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال جوجل اللي هو اندرويد. وثاني حاجه مازال ما عندهمش اون ايماج دو مارك اللي دي مارك نيت من الاخرين واخا ils sont insubmersibles qui supportent la pression ديال الماء ما تقدرش تصور ولكن ça reste que مازال ما عندهمش une image de marque اللي puissante كديماركهم على les autres constructeurs. surtout en sachant que Sony يلاه تفرقت مع إريكسون في هذا لو دومين ديال الموبيل لأن اصلا سيتي اون جوينت فونتور ودابا كنلاحظوا بأنه سوني افيك لي برودوي اكسبيريا ورات البوتونسيال ديالها و سي فري كو 2014 تقدر تكري لا سيربريز سوني افيك كاين دي كونستركتور بحال ال جي كيكولي دي مليون ديكزومبلير ما كيهضروش عليه الناس بزاف ولكن تا هو اون سي با فريمون كومون يل بو سو بلاسي سوا يقدر يدير دي زانونس كي بوف بوتيتر شونجي لا دون سينون غادي يشدو تا هما الصف بحال لي بيتي كونستركتور ou peut-être être acheté ou acquis par... Alors je pense qu'il y aura une tendance en 2014 chez le mobile, c'est des constructeurs des produits de niche. Dernièrement, le smartphone, c'est plutôt le Yotaphone. C'est un smartphone avec deux écrans. Un écran normal, LCD, Smart Touch et tout. ولكن l'envers du téléphone fait un écran e-ink. C'est exactement économique. Économique. Donc, moi, on peut avoir deux utilisations avec le téléphone. Comme vous savez, l'écran électronique e-ink, qui consomme la batterie, où il peut servir à voir les notifications rapidement, l'écran qui consomme la batterie. Comme les constructeurs, d'autres constructeurs ils diront la même chose. يخرجوا واحد un produit dédié à une niche spécifique.
دونك بحال مثلا لي زونسيان ديال نوكيا اللي كانوا خرجوا يمكن في 2011 وداروا داك الجورنال جابوا ليكسبرتيز ديال نوكيا جابوا لو ديزاين ديال اللوميا وجابوا ديك لابروش اندي اون كيلكو سورت انديبوندونت وداروا ان سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالهم وكيوريوك لو بروسيس كيفاش كيتصاوب هذا وهادو واخا التليفون ديالهم غالي واخا سي با لو بلو بيسون ولا لو ميغ ولكن اي سون تران داتيري واحد لا كاتيجوري وحده اخرى ديال الناس ما بغيناش نقولوا لي هيبستر ولا نقولوا لي جون اللي كيبغيو لا كولتور اندي ولا لي مارجينو ولا ولكن سي دي جون اللي ما باغينش تليفون مين ستريم باغيين ان تليفون كي ا اون هيستوار كي ا اون ايدونتيتي دونك هادو بداو كيسيدويزيو دونك كيما قال المنير سي سوا il faut être vraiment innovant au niveau technologique سي سوا يكون واحد البراندين ديفيرون ديال لو برودوي ديالك Le deuxième point اللي بغيت نريبونديسي عليه سي او نيفو ديال ليكونومي ديال لي باتري دابا لا ليميت اللي وصلوا ليها سي او نيفو ديال لي باتري اون ليثيوم ما يمكنش تكون عندهم اون اوتونومي اكثر من داكشي اللي عندهم اكطوالمون كاين دابا غير تكبر لا باتري دونك بلو ان تيليفون اي غران plus la batterie est grande, plus un téléphone est grand, plus l'écran est grand, donc il consomme beaucoup plus, donc le processeur qui consomme beaucoup plus, donc la batterie elle est encore plus grande, je me dis qu'il est temps, et le cas où on a déjà des recherches, je ne sais pas où fin au slow, les processus تداروا كاينين بزاف ديال لي سيونتيفيك تلاقاو دي سوليسيون mais qui ne sont pas commercialisées. Il se peut que la nouvelle révolution au niveau des smartphones, on aimerait bien avoir un smartphone chargé ou par exemple on a le head ou 12 b سيمانه كامله راه كانوا وراو ليك دي بروتوتيب ديال دي باتري ولكن هما صغار كيتشارجاو كيلكو مينوت déjà quelques secondes وكيعطيو لك الاوتونومي ديال الشغل هذا ولكن ce n'est pas encore testé pour déjà la partie اللي قلتي ديال التشارجر غير التليفون قال لك ça va aider le consommateur c'est-à-dire غتلاقى غير البريز غتشارجي 5 minutes ويوصل ل 80% تقدر مازال دوز لا فيك العصر ديال السمارت فون هو عصر تقلب على بريز اكزاكتومون ولا اليو اس بي خرجوا دابا كاع ولاو كيديروهم في القهاوي لي جون في كازابلانكا راه يكونوا جابوهم سي دوك لي تيغوار كيعطيك الساروت وكتحط التليفون ديالك كتشارجي فيه لي كان سي ديك لا سوليسيون اللي كنا شفنا في لاكسيسوار le Fat Boy ديال نوكيا سي لا recharge d'induction c'est un standard ديال recharge d'induction magnétique ولكن il n'est pas très répandu ما عرفتش علاش لي كونستركتور ne l'intègrent pas في كاين دابا actuellement في لي نيكسوس 4 و 5 وكاين في لي نوكيا لوميا je vois bien انا كنقول مثلا نغيبليو لي زوندروا انتيغري فيهم ديك لا تكنولوجي مثلا طبعا التليفون ديالي هو اصلا كيتشارجا انتيغرا معاه اكزاكتومون ما ربما يكون هادشي في 2014 دونك بور ريزومي ان بو لو ترافاي فين يقدر يدار دابا سي او نيفو ديال لا ريشارج وديال لوتونومي وديال لينيرجي في التليفون دونك سا سيتي بور لي سمارت فون جو بونس كاين واحد لو برودوي كو جو بونس كو شي قلت عليه هو لي لونيت glace Google Glass quelle est des rumeurs que Samsung est en train de développer la version d'Ira bien sûr Samsung qui m'a كتعرفوا هما كيخرجوا produit après produit même s'il n'est pas bien fini ils arrivent à écouler واحد مليون جوج ثلاثه un système de distribution bien rodé هما موجودين في العالم كامل غير الا باعوا 2 ولا 3 مليون راه سي ديجا لا ميم شوز في الجير لا جالاكسي جير c'est un produit اللي هبطات عليه les critiques كلا العصا في انترنت يدو ولكن ils ont pas vendu des exemplaires donc ما خسروش فيه ce n'est pas un fiasco commercial je pense que Samsung غتخرج un produit surtout que جوجل بقى كاين بشويه عليهم ما باغيينش يخرجوا لي برودوي قريب هاد الايامات ولا surtout on voit دابا في لي كومباني كيك ستارتر شحال برودوي كيشبه sauf que دابا المشكله سي كو الا جاب الله خرجاتو سامسونج اشنو سيستيم ديكسبلوطاسيون غدير فيه الديفي اندرويد هو تكنيكمون لي جوجل كلاس ما فيهمش اندرويد لا فيرسيون اللي كنعرفوا حنا في اون فيرسيون سامبليفيي و بازيفيي اون كيلكو سورت دونك الا جاب الله داروا اندرويد العادي واش غيتانتيغرا مزيان في ديك في ان بوتيت اسباس ديال داك لو بتيت افيشور ديالو سي انكور افوار غير هو جو بونس كو هذا المارشي ولا كلشي كيتونغوفرا فيه و جو بونس كو 2014 نقدروا نبداو نشوفوا لي برومي برودوي انتريسون au niveau ديال les lunettes intelligentes نفس الحاجه لي مونطر انتيليجونت راه هضرنا عليهم
Déjà, quand la smartwatch de Sony, on l'a testé. Ce n'est pas un produit très convaincant, la recharge, l'autonomie, le Bluetooth, il est dépendant du smartphone, ou telle utilisation très limitée. La Galaxy Gear Tahia, ce n'est pas exceptionnel, design mazouin, je suis dans l'alliage de métal, le plastique, donc ce n'est pas très séduisant. Quand tu as la smartwatch, il a Apple, اسمها الاي واتش مثلا هما ما هضروش عليها جو بونس با كابل كتانفيستيسي على المارشي الا جاب الله ماشي سيغ بانهم لي بورتور ما كيطمعوش هما يبيعوا مليون ولا جوج خاصهم يوليو لي ليدر دو شاك مارشي اللي كيدخلوا ليه. Aslan, les rumeurs sont basées sur donc les gens qui engagent pour travailler sur les prototypes, les croquis. Moi, on va dire qu'il y a un département recherche, ils sont obligés de rechercher, de tester Kulchi. Parce que, je ne sais pas, un chercheur avec les gars, une solution à un problème qu'on a, que ce soit au niveau de la batterie ou le marche, donc ils sont obligés d'étudier comment on appelle ça, wearable text. C'est les objets technologiques qu'on peut porter, exactement. غير هو انا اش كنقول لا جاب الله au niveau ديال ابل الا بغاو يدخلوا لو مارشي je pense qu'ils ont une bonne de bonnes bases pour la structure ou l'architecture matérielle ديالهم راه الا تبازاو غير على الايبود نانو صغير راه ديجا exactement راه ديجا هو il nous faut juste l'équiper d'un bon afficheur. Je pense qu'on a déjà l'afficheur ديالو اللي خرجوا السميطات ديالو باش كتجاوب donc déjà هو équipé d'une version ديال iOS beaucoup plus évoluée ويكون عنده ستوك ديالو ديال دي زابليكاسيون ديديي ليه دابا راه هذا هو المشكله لي زابليكاسيون iOS هما compatible ايفون ايبود و ايباد la même application installée sur la même plateforme تقدر دير لها غير سناب سكيل باش تكبرها الا كانت غير ايفون سيرتو القدام دابا راه ولاو كيسوبورتيو كلشي لو تروك سي كو الا جاب الله غديرها وهذا il faut encourager les développeurs باش يديروا des applications dédiées غير لهاد الفورما الصغير مي جو بونس كو ما عرفتش علاش ما دايرينش عقلهم فيها مي الا ديجا خرجوها غير بالاركيتكتور ديال لي ايبود راه سي بوسيبل وانا كنقول بوتيتر حيت ما تافونساوش لي نوفوز ايبود هذا العام في هادشي الصغير الشافل والنانو ما داروش دي فيرسيون جداد لا ديال الشافل لا ديال النانو لا ديال شنو الكاميرا سي لو نانو نيت دونك هاد لي دو موديل ما داروش ليهم une mise à jour en quelque sorte matérielle je pense que 2014 تقدر تكون porteuse de quelques bonnes surprises concernant Apple je pense que 2014 يخرجوا un nouveau produit كاين بزاف des rumeurs ça fait plusieurs années la machine 2 ou 3 ans que des rumeurs circulent à l'iTV TV télé Apple كاين هذيك لا سمارت واتش ديالهم مثلا مي كما كتعرفوا ابل elle crée toujours la surprise تقدر تكون كاع شي برودوي لا علاقه بهذا الشيء ولكن جو بونس كو اون 2014 غيخرجوا ان نوفو برودوي يولي في لا غام ديال exactement il élargissait un peu plus la gamme des produits disponibles. En parlant de ITV, ITV, je pense que tu faisais 4K, c'est l'ultra HD, je pense que Réouli a un avenir. Déjà d'abord, d'abord, je suis à les prix. Là, déjà, le CES qui est BDL déjà qu'il y a Polaroid annoncé une télévision 4K de $1000, ce qui est pas cher du tout. Sachant que كاين التلفازات حاليا عاديه كيديروا beaucoup plus sur la next level. Donc je pense que la 4K كان ديما la critique au niveau de la 4K c'est le contenu ولكن بدا كيوجد دابا le contenu ultra HD c'est pas très répandu c'est pas encore standard ولكن ديجا عندك دابا une télé 4K تقدر تعيش بها شويه ديال هو سي باغي بور توت لي نوفيل تكنولوجي خاص لا بدا دوز واحد 3 سنين عادي بدا داك لو طون دادابسيون اللي خرجوا لي تلفزيون راه صايبي دي طون باش ولا غير لي تيلي اش دي العاديين 1920 1980 كنت كدير فيهم دي في دي مسكينين راه كيبليسي ليك لي ريتين ديالك كان كيبان لك ديك الساعه واعر دابا ولي في الاش دي راه
Exactement. La vidéo دابا على 720p كتولي تجيك لاش دي ريدي ناقصه خاصك الفول اتش دي تو. دونك ولكن جو بونس كو لا 4K يقدروا يبانوا دو نوفو برودوي ويتنقصوا شويه لي بري او نيفو ديال هذا العام. جو بونس كو عندنا لي نوفو صالون اللي غيداروا هذا العام tout au long de 2014 غيتبريزونطاو فيهم دو نوفو موديل دو نوفيل غام و دي تيليفيزور فريمون انتريسون. اي سورتو يقدر يخرج نوفو فورما ديال بلوراي. كيقولوا بانه يخرج بلوراي كي سرا كومباتيبل 4K سيتادير غيقدر يحتوي على كلشي دوك لي دوني باش يقدروا يافيشيو اون كاليتي 4K. جو بونس كو سي ليفوليسيون لوجيك. سوني كانت ربحت لا غير ديال السيبور ديال كونتر لاج دي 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 ديال توشيبا. دونك و البلوراي يلاه ما ولفناه. جو بونس با كان غيحيدوه باش يديروا نوفو فورما غير غيديروا غير ايفوليسيون. سورتو كو البلوراي قال لك اكطويلمون راه قليل فاش كيعمر لو ديسك كله. قال لك جينيرالمون كيتيليزا غير 60% 50% 80% كاع ديال هذاك. قال لك ويا دي فاسون دو قال لك كاين اوسي ان ترافاي او نيفو ديال لي كومبريسور ديال لي فيديو. ils sont en train de faire évoluer les compresseurs باش يوليو يعطيوك دي فيديو دو ميور كاليتي ولكن بلا طايقل. و جو بونس كو هادشي راه غادي اصلا le 4K, je pense qu'il y a des services maintenant qui essayent de développer la chose qui est à YouTube. YouTube, si elle développe la 4K, c'est qu'il y a un besoin, il y a un marché. Exactement. On aura aussi les PC. Quand ça va, les PC portables surtout, ils font partie de notre vie. J'avais lu un article dessus, il dit que le couple ordinateur souris clavier راه انا سي كوبل في ثلاثه ديال الناس ان تريونغل امورو ولكن هاد لو كوبل قال لك ما تبدلش راه علينا دابا 20 عام. من لو ديبي دي زاني 90 on a des machines qui fonctionnent de la même façon. On a la même architecture matérielle. بان لنا بانه ابل ملي خرجت لي مارك بروش ديالها حاولت تبدل شويه الاركتيكتور ماتيريال. جو بونس كو بداو كيبانوا دوك لي الاير كونترول داكشي ديال لي ديفايس ولاو كيتباعوا كيبانوا في كيك ستارتر كيديروهم دي كونستركتور انديبوندون بانه وليتي كتكونترولي لا ماشين ديالك بدي موفمون 3 ديمونسيون. ولكن جو بونس كو خاص تبدا الخدمه تقدر 2014 يتبريزونطاو فيها لي نوفو بروتوتيب ديال دي زورديناتور اللي غيخدموا بطريقه ما كناش كنتخيلوهم يقدروا يخدموا بهذه الطريقه. ديجا كاين حيت لا بيسونس راه وصلوا للطوب اللي يقدروا يوصلوا ليه. لا بيسونس ما بقاتش مهم. سيرتو دابا بالكلاود كومبيوتين وليتي كتكسترناليزي لو كالكول وليتي كدير شحال من حاجه. دونك خاص دابا un peu moins de puissance embarquée et peut-être beaucoup plus d'originalité في الاستعمال ديال. ديجا كاينين دي بروتوتيب ولا سي دي موديل كيتباعو دابا. كان ازوس خرجت واحد الموديل سميتو موديل تايشي. C'est un PC portable qui fait office aussi de tablette. C'est-à-dire de deux écrans. L'écran Lulani, il fait office de tablette, qui est un PC portable. Donc, je pense que déjà au niveau on va dire le PC portable pourrait être une révolution. Quand je fais le MacBook Air, ils sont arrivés. C'est vrai que et il est très léger, mais pourquoi pas يكون أرق ويولي الأيباد ويقدر يدير le même temps, يدير les deux en même temps. كاينين دي يكون تاكتيل ويكون بالكلافي. En plus كاينين des constructeurs qui essayaient يميليو l'Android ou le Windows, c'est-à-dire عندك les deux la même machine. ولا Linux ولا كاين بزاف دي بوسيبيليتي. كاين عاوتاني بحال في سيغتان زيكزومبل كاين بحال مثلا داك لو كلافي اولوغرافي كيبروجتي لك الكلافي فينا ديجا راه خدام غير سي با انكور ستوندار. دونك جو بونس كو لافنيغ يقدر يكون او نيفو ديال يبدلوا شويه الطريقه باش كنتعاملوا مع لوغاتور بورتابل. دابا اش كنقول انا كنقول بانه لي كونستركتور داتهم ديك الموجه ديال الموبيل مازال ما تكونسونطرا على البيسي باسكو on va pas se mentir le mobile هو la part du marché qui rapporte le plus. Exactement. Et le PC راه كيعاودوا كيقول لك la mort du PC la mort du PC
Mais le PC, je pense que la tablette, c'est l'évolution logique d'un PC. Et c'est un autre format. ولكن un PC de bureau, on en aura toujours besoin. On utilise toujours un PC de bureau. Pourquoi La stabilité, la robustesse, la puissance dialogue généralement un PC portable. Donc je pense qu'il y a matière encore à évoluer dans le domaine. Je pense que c'est tout pour le hardware. Bien. Donc je vous donne rendez-vous pour la dernière partie, troisième épisode dédié à nos prédictions 2014. Je vous remercie de nous avoir suivis. Au revoir et à la prochaine. Merci.